السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم منى، مطبخ تعلمي واعملي بايدك. انا عامل النهارده الحشوات بتاعه الكحك، وممكن تعمليها كمان للقراقيش. يعني ما نعمل كعب الغزال او كده ممكن تعملي بقى قراقيش بالحشوات دي. يعني هنبدأ مع بعض. هنا عندنا الاول حاجة، انا كنت عاملة الملبن بس انا نسيت ان انا هصور بصراحة. فده ملبن سادة عليه سمسم، وده ملبن عليه عين جمل. تمام. هنا اهي بتجيبي الملبن العادي اللي هو ده، شايفاه؟ ملبن ده الساده بتاعنا اهو، الساده خالص. وبتحطي معاه معلقه سمسم كبيره ومعلقه سمنه. تمام. وتبتدي بقى ايه، تعجنيه بايدك، تعجنيه كده لغايه ما يبقى معاكي بالشكل ده. خلاص، اما يجي بالشكل ده خلاص ما فيهوش حاجه، تزودي عليه المكسرات بقى اللي انت عايزاه. هنا ده بندق او عين جمل او سوداني، او تسيبي السمسم بس اللي يعجبك، او ساده خالص من غير حاجه. بس اهم حاجه عندنا السمنه، لازم تحطي معاه معلقه سمنه او زبده علشان ما ينشفش جوه الايه الكحكه. هنيجي هنا للحشوه البندق مثلا، هتحطي هنا معلقه سمنه كبيره. تمام اهي، معلقه سمنه. وده العسل بتاع الكنافه اللي هو التقيل، بتاخدي منه معلقتين وتعجني مع بعض. لو عايز ان انتي لو عايز لسه ان هو مثلا مش لاقياه لسه بيمسك في بعضه كده، نزود. هنعمل مع بعض اهو واوريكم. شايفين؟ خلاص، لو عملناها كده، مسكتيها وعملتيها كده اهي، بقت ايه، كوره. شايفه اهو. تعملي بقى بالحجم اللي انت ايه عايزه تحشي بيه. تمام. برضو الجوز اهو، ده عين جمل او جوز زي ما بيقولوا. برضو تحطي اهو العسل اللي انا قلتلك عليه، وبرضو معلقه سمنه، ونقلبه برضو مع بعض، ندخلهم في بعض. مش لازم يبقى مطحون قوي، يعني ممكن يبقى مكسر بس. اهو خلاص كده اهو، دخل في بعضه اهو. تاخدي وتعملي كوره عشان تحشيها جوه الايه. هعملهم بقى كور واوريهم لكم في الاخر هيبقى شكلهم عامل ازاي. كده خلاص انا كورتهم، شايفين شكلهم عامل ازاي اهو. تيجي تحطيهم بقى لما تعملي الكحك، تبتدي تحطيهم جوه الايه العجينه. هبقى اوريكم لما بعمل الكحك، هوريكم ازاي نحطهم. يلا، مع الف سلامه، وكل سنه وانتم طيبين، ويا رب تقدروا تعملوهم وتبقى سهله عليكم. مع السلامه.